دونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لي زيليف ديال ترون كومان. دونك ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نبداو يعني واحد السلسلة ديال لي زيكزيرسيس بالنسبة لو كور ديال برانسيپ دينيرسي. داكوغ. دونك غادي نبداو البروميير اكزيرسيس اللي هو واحد ليكزيرسيس فيه ابليكاسيون ديال لا ريلاسيون باغيسونتريك. داكوغ. دونك ومن بعد ان شاء الله غادي نكملو هاد لا سيري دي زيكزيرسيس. دونك نبداو على بركة الله. دونك cet exercice, شنو كيقول ليا deux sphères A et B, donc عندي جوج لي sphères A et B, d'accord, sphère A et sphère B, d'accord, chacune de rayon R est égale à 10 cm, كل وحدة عندها un rayon de 10 cm et de masse respective M1 et M2. la masse ديال لو ديسك الاول ولا ديال لو sphère هي كرة. دونك لا sphère الاولى الكرة الاولى قلنا الكرة الاولى عندها un rayon R1 هذا هو الغيون ديالها، والكرة الثانية الغيون ديالها بطبيعة الحال راه هو هذا. دونك عندهم لو ميم غيون ولكن كيختلف في لاماس ديال لابول الأولى هي 1 كيلوغرام والثانية هي 3 كيلوغرام. داكوغ. دونك سون ليي ريجيدمون يعني مرتبطين، يعني بقوة متفقين، يعني صعيب باش نفصلوهم. دونك يكونستيتيو ان سوليد كوم لا انديك لا فيغور، كيشكلوا ليا بجوجهم يعني جسم واحد ان سول سوليد. دونك première question, rappeler la relation barycentrique. D'accord, première question. Donc rappeler la relation barycentrique. Donc là c'est simple, la relation barycentrique. Donc la relation barycentrique شنو كنجبدو منها قلنا في لو كور لو سونتر d'inertie. D'accord. Donc شنو كتقول لي لا relation barycentrique؟ عندي OG d'accord est égal sigma de MI OGI moins OGI à la sigma MI. La somme ديال MI في OGI على la somme des masses اللي كيكونوا ليا داك الجسم. داكوغ. la somme des masses ديال chaque corps، دوك لي كور اللي كيكونوا ليا داك الجسم. داكوغ. دونك هذه la relation barycentrique. Donc, déterminer le centre d'inertie G de ce solide. Déterminer le centre d'inertie G de ce solide par rapport à G1. Donc, شنو هو G1 هو le centre ديال لا بول الاولى، G2 هو le centre ديال لا بول الثانيه. داكور. ركز معايا مزيان. دونك حنا كنقلبوا على السونتر ديال لو كور كامل، متفقين. دونك لو كور كامل راه عندهم سونتر واحد، ما غاديش يكون طبيعة الحال في الوسط لان لا ماس ديال M1 صغر من M2 3 المرات. داكوغ. دونك السونتر ما غاديش يكون في الوسط. دونك اش غادي نديرو؟ دونك شوف معايا يعني في الشكل، وهنايا غادي نكتبو لا ريلاسيون. دونك هاد لا ريلاسيون باغيسونتريك في كيسيون 2 غادي نحاولو يعني نفصلوها. دونك عندي او جي، شحال عندي من كور؟ شوف لا ريلاسيون باغيسونتريك كنشوف شحال عندي من كور. هنا عندي جوج لي كور، دونك كنشوف لا ماس ديال كل واحد. لا ماس ديال الاول سماوها M1، دونك غادي نديرو M1 فوا O. داكوغ. دونك او شنو هي او هي الاصل ديال المعلم في الفضاء. داكوغ. هي اصل معلم الفضاء، هي لوريجين ديال روبير ديسباس. دونك هي او فاش حنا دابا خدامين في الكور الاول M1 في او G1. شنو هو G1 هو السونتر ديال الجسم الاول. داكوغ. هو السونتر دينيرسي ديال الجسم الاول. داكوغ. زائد الكور الثاني M2. دونك قلنا عندي هنا جوج الاسام، غادي ندير M1 او G1 fois M2 fois OG2 fois M2 fois OG2. D'accord. Donc sur M1 plus M2. Donc هادشي اللي كاين. كون كان عندي مثلا 3 بول غادي ندير زائد M3 OG3 على M1 plus M2 plus M3. دونك هذه هي سيغما MI OGI. دونك سيغما MI OGI كتعني هي لا ماس ديال الجسم الاول في OG1، يعني في O قلنا هي اصلا معلم الفضاء. دونك مثلا معلم الفضاء راه كنعرفو هو هذا. دونك هذه هي او، متفقين. دونك جوج لي بول عندي هما هادو، ها هو جي واحد ها هو جي جوج. داكوغ. وهذه هي او. دونك جي واحد جي جوج، هذه هي او جي واحد وهذه هي او جي جوج. دونك يعني بلا ما تلفنا والو. دونك عندنا هنا جوج الأجسام. دونك غادي نديرو هي M1 او جي واحد زائد
ام جوج او جي جوج على ام واحد زائد ام جوج. هنا هاد الرمز كيعني سيغما، كيعني لا سوم. دونك دابا شنو قالوا لي جبد ليا يعني السونتر دينيرسيال جي بارابور ا جي ان، يعني كتبوا ليا بدلاله اش، بدلاله جي، بدلاله جي واحد. دونك كتكتبوا ليا بدلاله جي واحد. داكوغ، دونك كتكتبوا ليا يعني بشحال بعيد على جي واحد، بشحال بعيد جي على جي واحد، يعني جبد ليا المسافه جي واحد جي يعني كم تساوي. دونك اش غادي نديرو هنا؟ كنديرو ديما توجور نفس البرهان. دونك هاد البرهان راه سي سامبل، اون برون كناخدو بان مثلا بان او، قلنا شنو هو او؟ هو اصل معلم الفضاء. دونك كونفوندي مع جي واحد، كناخدو ان هاد او كونفوندي مع جي واحد. دونك اش كنديرو؟ كناخدو هاد المعلم ديال الفضاء غوبير او اي جي كا، وكنديرو ليه واحد ترونسلاسيون ازاحه. دونك غنجيبو هنايا، بقينا خصو يكون متوازيين. دونك غنجيبو هنايا. داكوغ، دونك هاد معلومات الفضاء هاد لوريجين ديالو جبتو لجي واحد. دونك يعني اش؟ يعني ان او ولات هي جي واحد. دونك لا غولاسيون باغي سونتريك شنو غتولي ليا؟ دونك بلاصه او في كل، يعني في كل تعبير غادي نعوضها بجي واحد. بلاصه او غادي نعوضها بجي واحد. داكوغ، دونك غتولي عندي هي جي واحد جي ايتيغال ام واحد جي او غنعوضها بجي واحد، جي واحد متفقين، بلس ام دو، ام دو متفقين، او غنعوضها بجي واحد، جي واحد جي دو، داكوغ، على ام ان بلس ام دو. هنا ما عندي ما نعوض، ام ان بلس ام دو. دونك اول تيرم كيمشي ليا هو هذا. عندك دائما واحد المتجهه متفقين، الاصل والطرف ديالها هو نفس النقطه. هاد المتجهه كتساوي زيرو ولا كتساوي المتجهه المنعدمه. دونك هاد لو تيرم جي واحد جي واحد مشى ليا، متفقين، لان عندي اي تيرم مثلا المتجهه ا راه هي نقطه. دونك اش كتساوي؟ كتساوي متجهه منعدمه. دونك هاد التعبير مشى ليا. دونك شنو غتبقى ليا؟ تبقى ليا جي واحد جي ايتيغال هي ام جوج على ام واحد بلس ام جوج جي واحد جي جوج. داكوغ، دونك هنايا هنا غادي نشوفو لي ماس. قالوا لي في ليكزيرسيس بان ام 2 كتساوي 3 كيلوغرام و ام 1 كتساوي 1 كيلوغرام. متفقين؟ ام 1 كتساوي 1 كيلوغرام، ام 2 كتساوي 3. يعني اش؟ يعني ان ام 2 كتساوي 3 ديال ام 1، يعني ان ام 2 كتساوي 3 ديال ام 1. دونك ام 2 الا كانت كتساوي 3 ديال ام 1 غادي نجيو نعوضو هنايا. دونك غادي نعوضو وحده فيهم. دونك عندي جي 1 جي 1 جي، عندي جي 1 جي، داكوغ. ام 2 قلنا كتساوي 3 ام 1 غادي نعوضها. دونك هي 3 ام 1 فوا جي 1 جي 2 فوا جي 1 جي 2، داكوغ. وهنايا غادي نخلي ام 1 وغادي نعوض ام 2. دونك غتعوض واحد فيهم، غتعوض واحد فيهم وشوف شكون هي اللي ساهله في الاختزال، داكوغ. دونك عوض وحده فيهم، شوف انت اللي جاتك ساهله. اما تكتب ام 2 بدلاله ام 1 ولا ام 2 ام 1 بدلاله ام 2 بحال داكوغ. المهم راه تحاول تختزل، لقيتي شي علاقه بيناتهم مزيان، ما لقيتيش صافي تعوض عادي، تخليهم عادي وتحسب في الاخر يعني هذا الحساب هذا اللي غادي يكون عندك هنا. دونك هنا ام 1 غتخليها هي ام 1 بلس شنو هي ام 2؟ ام 2 قلنا هي 3 ام 1 3 ام 1. دونك هي جي 1 جي 3 ام 1 ام 1 زائد 3 ام 1 هي 4 ام 1، داكوغ، جي 1 جي 2. مشات ليا ام 1 مع ام 1، داكوغ، بقات ليا 3 على 4. دونك هنايا فينالمون غادي نحولوها للمنظم، نحولوها يعني لا نورم ديالها المنظم هي 3 على 4 جي 1 جي 2، داكوغ. دونك لا ديستونس جي 1 جي 2 شحال كتساوي؟ دونك لا ديستونس جي 1 جي 2 من جي 1 حتى لهنا هي لو غايون، دونك ومن هنا حتى لهنا هي لو غايون، يعني ان جي 1 جي 2 راه كتساوي جوج مرات لو غايون. دونك عندنا جي 1 كتساوي دونك هي 3 على 4 فوا 2 ار. دونك عطاوني هما، شوف من هنا حتى لهنا راه هي ار، وعاوتاني من هاد لو بوين
لجي دو هي ار. دونك من جي ان جي دو فيها جوج ار. دونك و ار عطاوها ليا هي 10 سنتيمتر 10 سنتيمتر. دونك عطاوني ار هي 10 سنتيمتر. دونك غادي نعوض تو سامبلومون هي 3 على 4. دونك هنايا 2 مع 4 غتمشي ليا 1 2 غتبقى ليا 3 على 2 فوا ار هي 10 سنتيمتر. دونك غنخليوها بالسنتيمتر داكوغ. دونك 3 على 2 هي 1.5 1.5 مضروبة في 10 هي 15. دونك هي 15 سنتيمتر. و بطبيعة الحال تخليها بالسنتيمتر. دونك وديك الساعة إلا قالك البروف مثلها تمثلها تو سامبلومون ولا تختار شي إيشيل كونفونابل دونك على حساب. دونك هادي هي لا ميثود هادي هي لا ميثود. دونك نتايا رد البال على حساب تقدر هنايا مثلا تعوض تقدر تعوض هاد او بالجي دو متفقين وغتخرج لك هنايا جي دو جي. دونك غتخرج غتلقى العلاقة ديال غتلقى لا ديستونس ديال جي ديال السونتر دينيرسي ديال المجموعة كاملة بارابوغ جي دو. إلا خديتي معلم الفضاء يعني أصل معلم الفضاء ودرتيه في جي دو راه غتلقى الجي يعني بشحال بعيدة على جي دو غتلقى جي دو جي هنايا داكوغ. عفوا ماشي جي ان جي هنايا درنا واحد البتيت ايغور هنا جي ان جي ان جي متفقين. دونك جي ان جي إلا جينا نمثلوها تقريبا ها هو الشكل مثلا هو هذا داكوغ. ها هي جي ان هي هادي جي ان جي تقريبا من هنا لهنا 10 سنتيمتر من هنا لهنا 10 سنتيمتر. دونك تقريبا الجهة تجي هنايا الجهة تجي هنايا وهادي هي جي دو هادي هي جي ان داكوغ. دونك تقريبا الجي جاتنا هنايا. دونك هادشي اللي كاين. دونك يسوفي تعرف هاد المراحل. اول حاجه تعرف لا غولاسيون باغي سونطريك تحطها يعني تحط لا غولاسيون جينيرال طبقها في التمرين تعوض لو بوين او تعوضو بوحده من اما بالجي او ولا بالجي دو راه لا ميم شوز لا ميم شوز. دونك نتايا الا كملتي هاد التمرين حاول تعاود نفس التمرين ولكن تعوض او بالجي دو غتخرج ليك الجي دو جي كتساوي واحد المسافه. دونك فاش تلقى الجي دو جي الجي دو جي شحال غتلقى فيها الجي دو جي غتلقى فيها 5 سنتيمتر تلقى فيها 5 سنتيمتر من هنا حتى لهنا متفقين غتلقى فيها 5 سنتيمتر تو سامبلومون. دونك هادشي اللي كاين. دونك ان شاء الله ندوزو لواحد التمرين اللي شويه صعيب اغلبيه ما كيتوافقوش فيه. دونك تلاقاو في الفيديو الجاي اكزرسيس نيميرو 2.